اخي العزيز، جمعة مباركة، الله يبارك فيك. شوفوا جماعة، درت الحجامة، درت حجامة على الوجه، درت هنايا على الجيوب الأنفية. ما عنديش أنا الجيوب الأنفية على كل حال، mais درت هنا في وجهي، درت في وجهي الحجامة، درت هنايا ودرت غير بالسبت برك درتها، درت هنايا ودرت هنايا ودرت هنايا ودرت هنا في اليافوخ، هنا من الفوق، درت هنا من الفوق ودرتهم هنا منا ومنا. والله يا جماعة صدقوا بالله، قسما بالله، في نهاري بانت النتيجة، في نهاري. يا شوفوا الوجه الله يبارك، ها شوفوا الوجه الله يبارك، راكم تشوفوا فيه، ها d'origine. غير شوف درت الحجامة، parce que الحجامة أي كاينة حجامة تجميلية بيكونوا في علمكم. والله العظيم يا جماعة، شوف بالتجربة قلت لكم الأيامات اللي شافوا بالك راكم شفتوني.